وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، خير نبي أرسل للإنس والجان، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أولي البر والإحسان والبصيرة والرجحان، وعلى التابعين بإحسان إلى يوم ينصب فيه الميزان. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله، وراقبوه في الإسرار والإعلان، واحفظوا جوارحكم وخاصة منها اللسان، فلا يتكلف المؤمن ما لا يحسن، ولا يتقحم ما ليس له بميدان. عباد الله، إن الله جل وعلا خلق الإنسان وكرمه ومازه وفضله، زينه بزينة الإيمان، وحلاه بنعمة النظر والإمعان، وجعل كماله بقدر ما حصل من التقوى والاتزان، ونقصانه بقدر ما اتصف به من الخفة والعصيان. وإن من أعظم ما يدل على كمال عقل المرء ونضجه، بل وعلى ورعه ودينه، اشتغاله بما يعنيه وبعده عما لا يعنيه. فعن الحسين بن علي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. أخرجه أحمد والترمذي. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: وقد جمع النبي صلى الله عليه وسلم الورع كله في كلمة واحدة، فقال: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. فهذا يعم الترك لما لا يعني من الكلام والنظر والاستماع والبطش والمشي والفكر وسائر الحركات الظاهرة والباطنة، فهذه الكلمة شافية في الورع. والمقصود بحسن الإسلام في هذا السياق كماله الواجب الذي يترتب على الإخلال به نقص في الدين وضعف في الإيمان، وليس أصل الإسلام الذي ليس بعده إلا الكفر. قال ابن رجب رحمه الله: والعناية شدة الاهتمام بالشيء، يقال عناه يعنيه إذا اهتم به وطلبه، وليس المراد أنه يترك ما لا عناية له ولا إرادة بحكم الهوى وطلب النفس، بل بحكم الشرع والإسلام، ولهذا جعله من حسن الإسلام. فإذا حسن إسلام المرء ترك ما لا يعنيه في الإسلام من الأقوال والأفعال. عباد الله، وما يعني المرء هو ما يهمه وينفعه ويضيف إلى حياته الدينية قيمة وفائدة وثوابا، مما يقربه إلى الله تعالى من العلم النافع والعمل الصالح وكثرة الذكر وقراءة القرآن وتزكية النفس ونوافل العبادات والإحسان إلى الخلق، وإلى حياته الدنيوية من مصالحه التي لا تستقيم الحياة إلا بها من الكسب الحلال والقيام على شؤون الأهل والأبناء، وما هو من صميم مسؤوليته تجاه وطنه ومجتمعه. وما لا يعني المرء عباد الله، وكل ما لا ينفعه في دينه ولا دنياه، وفي الاشتغال به مضيعة للأوقات وتفويت للحسنات وكسب للسيئات، من الكلام في شؤون الآخرين والترقيب عن أحوالهم والتدخل في خصوصياتهم التي لا تضر ولا تنفع، وكثرة الجدال والمراء وتتبع العورات والعيوب مما لا يحل رؤيته ولا سماعه، فالسلامة لا يعدلها شيء. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين
واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق والتوفيق والتسديد إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم أطل عمره في صحة وعافية ونعمة سابقة ضافية. اللهم وفقه وولي عهده الأمين لما فيه صلاح البلاد والعباد وعز ورفعة بالإسلام والمسلمين. اللهم احفظ جندنا المرابطين على الحدود والثغور. اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام واكنفهم بركنك الذي لا يرام يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا ومعينا ونصيرا. اللهم كن لهم في فلسطين. اللهم كن لهم في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين الصهاينة المعتدين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اشغلنا بما ينفعنا. اللهم اشغلنا بما ينفعنا واصرف عنا ما يضرنا واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارحمنا بترك المعاصي ابدا ما احييتنا، وارحمنا ان نتكلف ما لا يعنينا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا بفضلك وجودك يا اكرم الاكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أشهد أن لا
حي